السلام عليكم واهلا بيكم في فيديو جديد من فيديوهات مارو الاهلاوي. وانا النهارده هقول لك نتائج اليوم الرابع من كأس افريقيا او من بطولة افريقيا. وطبعا بعتذر عن عن الفيديو بتاع امبارح، لان طبعا انا وعدتكم ان انا هنزل كل يوم فيديو عشان اقول لكم فيه نتائج افريقيا. انا بعتذر عن الفيديو بتاع امبارح، لكن انا حصل لي كان عندي ظروف امبارح خلتني ما اقدرش اطلع اصور الفيديو. طيب، اول مباراه معانا النهارده كانت ما بين السودان ونادي، ما بين منتخب السودان ومنتخب الجزائر، وقدر منتخب الجزائر يفوز بنتيجه 3-0 على منتخب السودان. والمباراه الثانيه كانت ما بين منتخب الجابون ومنتخب الكاميرون، وفاز فيها منتخب الكاميرون بنتيجه 1-0. والمباراه اللي معانا بعد كده كانت ما بين منتخب كوتيفوار ومنتخب موزمبيق، وقدر يفوز فيها منتخب موزمبيق بنتيجة 1-0 أو بهدف لا شيء. وآخر مباراة النهاردة كانت معانا كانت ما بين منتخب بوركينا فاسو ومنتخب غينيا الاستوائية، وانتهت بنتيجة 2-1 لمنتخب بوركينا فاسو.